أهلا وسهلا بكم الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بخير يا ربي. دبرتنا لليوم دويدة مفورة بالخضرة والدجاج، بنا ما نحكي لكمش حاسيلو محرحرة تعمل الكيف. نبداو بسم الله. عندنا 100 مليلتر زيت نباتي، حاطيناهم في المقفول باش نقليو فيهم قرينات فلفل. توا باش نحي قرينات الفلفل ونحط راس بصل مقصوص زويد والا مفروم كما تحبوا. توا باش نحطو طروف الدجاج. باش نقليوهم شوية مع البصل. نقعدو نحركو فيهم لين يتقلاو عشيرات الكل، ومن بعد نزيدو شوية حمص منفخ ومغرفتين ونص طماطم كبار محلولين في شوية ماء. وباش نفوحو مغرفه فلفل زينة، مغرفه صغيرة تابل وكرويه، شوية كركم وشوية ملح، ومغرفه كبيرة ثوم. وباش نخلي شوية ثوم نحطهم في الاخر بالكل. باش نخليوهم يتقلاو شوية ومن بعد نمرقوهم بإترة ماء سخونة. بالطبيعة ما ننساوش وريقات الرند. كيما تراو لهنا الطماطم تاعنا تقلات مليح. توا باش نمرقوها ونخلوها تطيب على روحها. عندي هنا في صحفه كبيرة رطل دويده باش نفوحو بشوية كركم وشوية ملح وشوية زيت زيتونه. نشخشخوه بالزيت باش يجي كل كعبه وحدها ما يعجنلناش من بعد. هنا جبت الكسكاس باش نحط فيه الدويده وباش نحطها تفور مدة 4-5 دراج ومن بعد نتفقدها. وقبل ما نحط الدويده تفور باش نحط سفناريا تطيب، خاطر لازمها تطيب شوية سفناريا. بالنسبة للخضره اللي يحب يحط واللي ما يحبش ما يحبش، اختياري. فما شكون ما يحطش جملة خضرة في الدويده. توا بعد 4 دراج باش نتفقدوا الدويده بتاعنا باش نشوفوها وباش نسقيوها بالصوص اللي طيبناها. باش نرجعها تفور مدة 5 دراج اخرين. انا باش نعمل تفويرتين اكاهو خاطر تطيب في ساعة دويدة ما فيهش روح. مش كيما الروز وكيما الشوربة المفوره. باش نرميو بروج البطاطا ونرجع دويدة تفور. كيما تراو ما تاخذش برشا وقت، في ساعة في ساعة تحضر الدويدة. لهنا بعد 5 دراج باش نتفقدوها وباش نزيدو نسقوها من الصوص اللي طيبناها. وديما كي نطيبو نطيبو على نار هادية خاطر تشيح في ساعة المرقة. بعد ما نزيدو مغرفة الثوم دقيقتين ونطفيو عليها. ساي حضرت معانا الدويدة، باش نحطوها في صحن التقديم. بنينة جات كل كعبة وحدها، ريحتها فاوحة ما شاء الله. هذه كانت دبارتنا لليوم، ان شاء الله عجبتكم. دبارة خفيفة وتحضر معكم فيسع واقتصادية. ان شاء الله عجبكم الفيديو يا ربي، ان شاء الله تجربوه وتقولوا لي شنو رايكم. طريقة سهلة بسيطة ما فيها حتى شيء، ونخليكم في امان الله ان شاء الله في وصفة جديدة.